بنيتي ليلى. ها ماما. هذا الموبايل انا ما اعرف استعمله، وراح انطيه الك حتى تتواصلين ويا جدتك، حتى تطمئنين عليها يوميا، خطيه باقية وحدها. okay ماما. يلا baby، ما محتاجة شي؟ بس سلامتك يا عمري. مع السلامة. مع السلامة يا بعد روحي. الو، ما قلت لي من انت؟ أنا مالك الموتور اللي واقف براس مراد. شلون حصلت رقمي؟ مو شلون حصلت، المهم قدرت اوصلك. شو تريد هسه؟ صار لي شهرين اراقبك من تروحين للمدرسة، فصراحة كل شي بيك عجبني، فشنو رايك نصير اصدقاء ويجوز اكثر من اصدقاء؟ جوابك ما اريده هسه، باكر انطيني الجواب. bye. حبيبي اريد اقول لك على شغلة، بس وعدني ما تزعل. خير حبيبتي، قولي شبيك؟ حبيبي انت طولت وما اجيت تخطبني، هاي خامس مرة يجوني خطابة، فهالمرة مضطرة اوافق. شنو؟ قسما بالله اذا وافقتي الا اشوف صورك اللي عندي وافضحك. شوف اقول لك ولك، اليوم اللي صارحتني بيه ثاني يوم سويت حساب ولد ونسقت ويا اختك، هسه كل صورها يمي، بس تنشر انشر ولا تظل تهدد، زين؟ يلا اشطع. It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.